سلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ وهانيه احوال طيبة ان شاء الله يا ربي. معكم نعيمه المراكشيه. البنات، غنمشي نقدم معكم واحد ال beignet البنات، غنديروه في ال goûter ان شاء الله. عندي هنايا هذا بوحدو، عندي هنايا كاس ديال الماء، عندي هنايا 4 المعالق ديال الزيت كبار، عندي هنا نص كاس الحليب، عندي قشرة الحامض، عندي خمارات الخميره وحده، عندي شوية الملحه، عندي معلقه كبيرة ديال الخميره العاديه، وعندي البنات الفانيليا، وعندي بيضة. شو على بركة الله البنات، نديرو داك الحليب، نديرو ديك الزيت، نديرو ديك البيضة، وندير البنات هاد الشيء هذا. صافي، نمشيو على بركة الله البنات، نعجنها ان شاء الله العجينة. صافي، انا قدمت معكم هاد الشيء. دابا غندلكها بالماء، غندلكها بالماء، وهذا ديال التقراصه البنات باش غنقرصو. غادي ندلكها مزيان ان شاء الله، ونخليها شوية جارية، شوية كندلكها، هو باقي عندي الماء، غندلكها مزيان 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 ندلكها، وغنغطيها بالسلوفان، نخليها واحد ربع ساعة، ما كاملاش ربع ساعة، 2 دقائق ولا 3. كنعاود نردها غير هكا من التحت، ماشي ديروها من الفوق باش تعاود تاني، لا غير من التحت. وصافي البنات، تتخليو مرة ثانية كتقرصوها وكتقطعوا بالقطعه اللي عندكم. انا عندي هاد القطعة هادي غنقطع بها. ونمشيو على بركة الله. السلام عليكم ورحمة الله، وما تنساونيش من j'aime ومن abonner، ولا اللي يخطيكم عليا البنات. سمحوا لي والله العظيم، مع الكسكسو مع سميتو كاينين عندي الضياف، هذاك الشيء علاش ما قلت لكمش على الطحين. سمحوا لي، عندي 2 زلايف ديال الطحين، عبرهم بهادي، عبرهم البنات بهادي، 2 من هادي، هانتوما 2.5 ديال الطحين البنات، نسيت سمحوا لي. وعندي البنات 3 المعالق ديال السكر، راه محطوطين في وسط من هذاك الطبسيل اللي دايرة فيه الفاني وداك الشيء. سمحوا لي راه حيت زربانه، ما عندي الضيف الغدا، وعندهم الضيف باش نحط لهم ثاني هذا ال beignet في ال goûter. واخا سالينا العجينة البنات، انا ساليتها، غندهنها بشوية ديال الزيت، هانتوما انا دهنتها بالزيت البنات. دابا غادي نمشي نغطيها ان شاء الله بالسلوفان، 2 دقائق 3 دقائق، نردها ونعاود ثاني نردها ونخليها تخمر. نمشي انا غادي نقدر نمشي نسكل الكسكسو وداكشي بما تخمر ليا، ما تخليوهاش ربع ساعة ديال الخميره. صافي، وقطعوها البنات وكرصوها وقطعوها باش ما بغيتو، باش ما عندكم نتوما الكاس ولا اللي عندكم، قطعوها وحطوها في، انا موجده ليها كلشي، موجده الزيف فاش غنحط باش نخليه يخمر كلشي. وصافي البنات، وبصحتكم وبراحتكم، بالهنا والشفاء ان شاء الله ال beignet البنات. وما تنسونيش من j'aime ومن abonner ومن الجرس، والهلا يخطيكم عليا. والسلام عليكم. هانتوما البنات كنهزوا العجينة، كنحاولوا نهزوها، ما نهزوش مجموعة، نهزوها من التحت هكا ونحطوها باش البنات يجيكم ال beignet fin، يجيكم زوين، ما يجيكمش داك ال beignet مدقس. فهمتوا؟ شوفوا العجينة كي غادا مايلة، هانت 2 دقائق خليتها البنات. هانتوما دابا غادي نمشي ان شاء الله بارك الله بركة الله، نسرحها ونقطعها ان شاء الله ونحطها في، انا وجدت لها بلاصتها، ها هي هانتوما وجدت لها بلاصتها، وجدت لها ليزار زيف ابيض، وفاش غنحطها ان شاء الله باذن الله. وبصحتكم وبراحتكم البنات، وان شاء الله نمشيو تنبغيو نطيبوه ان شاء الله باذن الله البنات. شكرا لكم بزاف اللي خطيت. البنات ها هو البيني، انا عجنته وقرصته وبصحتكم. دابا غادي نغطيه ان شاء الله. ايوا نمشي تاني نجلسو ربع ساعة، عاد ممكن تاني ندير الزيت سخون ان شاء الله، وغنديروه يتقلى. وبصحتكم وبراحتكم البنات، الشكل النهائي ان شاء الله نقدمه معكم. والبنات، نمشيو على بركة الله. هما هادو الطباصل اللي غنحط فيهم، ها هما. نمشيو دابا نقليو ان شاء الله. نمشيو نقليو ان شاء الله. هوب هوب البنات، نمشيو حدا البوطه. هانتوما كنت كتصور ويد كتقلي البنات. الحمد لله، شكرا لله. هانتوما نديرو بحال هكا باش يطلع. ناقصه البوطه باش ما يقدرش. هوب لا ايه، وجيب واحدة اخرى كاينه بلاصه. هوب كتبقى لكم الاختيارات، وتديروا سنيده وتديروا la crème pâtissière وتديروا الشوكولاط وال confiture. اللي بغى شي حاجة كيديرها البنات. هذا مكان. يلا البنات نمشي نقليه معكم ان شاء الله ونرجع باذن الله يا ربي. هانتوما شفتوا تبارك الله كي كيجي ما شاء الله، كي شاده بيد مدايره. يلا نقليه معكم ونرجع البنات. البنات وهذا الشكل النهائي ديال ال beignet، ها هو. هانتوما هاني، هانتوما البنات، وبصحتكم وبراحتكم البنات ال beignet. هانتوما تبارك الله كي كيجي خاوي، كيجي خاوي البنات. شوفوا كيجي زوين فن. هانتوما اللي بغى ب la crème pâtissière، اللي بغى بالشكلاط بال confiture. هذه سنيده فاش صايبت. هانتوما وبالصحه والراحة البنات، بالهنا والشفاء ان شاء الله يا ربي. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته البنات. شكرا لكم بزاف.